ورد حديث يا فضيلة الشيخ يقول: ما معناه نظر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها فرب مبلغ أوعى من سامع؟ نعم، هذا حديث صحيح. نظر الله يعني جعل في وجهه نظرة أو نظرة، وهو اللون الحسن طيب. من سمع مقالتي يعني حديثه صلى الله عليه وسلم، ما يتحدث به من الأحكام الشرعية التي تنزل عليه، فوعاها يعني فهمها، فوعاها وبلغها. وما يكفي أن الإنسان يتفقه في نفسه ويعرف في نفسه، بل لا بد أن يعلم غيره وأن يبلغ غيره، لأن هذا الدين للجميع، وهذه الأحكام الشرعية للجميع، فلا يكتم ما علمه من أحكام الكتاب والسنة، بل لا بد أن يبلغه، لأن الله جل وعلا يقول: وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه. نبينا صلى الله عليه وسلم يقول: نظر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها يعني فهمها وبلغها فرب مبلغ أوعى من سامع. الناس يتفاوتون في الفهم، ورب ما يكون المبلغ أوعى من السامع للرسول صلى الله عليه وسلم، أو رب حامل فقه وهو غير فقيه لكن يبلغه إلى غيره حتى ينتفع الجميع وتبلغ الدعوة الجميع. ومن علم علما فكتمه ألجم بلجام من نار يوم القيامة كما في الحديث. نعم.